السلام عليكم متابعيني، إن شاء الله الكل بصحة وعافية وسلامة. حبايبي إذا لينا وصلتوا لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة حتى تشجعوني وأنزل فيديوهات حلوة لكم وتعجبكم إن شاء الله. هنا شوية طلعنا برا حبايبي. وهنا اشتروا سميد أو صميد. طبعا بهذا الأثناء بنتي قالت شو اسمه ما عجبني الصميد، ما أعرف، انطتني إياه قالت انتي ذوقي. أني هم ضقته، أني هم ما أعرف هاي الفترة الصميد مدى يعجبنا لين أكلنا هواي، ما أعرف والله. فقلت لها خليه للطيور. وهنا ابني هم ياكل. هذه المكان طبعا قريب على منطقتنا، رحنا شوية وكان اكو سوق، هم كنت محتاجة قمصلة اخذ، وشوية نفتر بما انه عطلة المدارس بتركيا اسبوع. وهنا مثل ما تشوفون من طلعنا، طبعا احنا مو احنا يعني اطفالي الصراحة كانوا لابسين قماصل ونزعوا، قالوا كلش حارة. مثل ما تشوفون دا اشوفكم العالم غاسلين وشارين شراكف، بس شنو راح يجي برد. وبهذه الاثناء اني دا اصور، يعني نعرف احنا قبل اسبوع هيجي طلعنا وهذه الحر اجا يعني شلون موجة، فاحنا نعرف انه ورا اسبوع راح يجي برد قاسي. وفعلا اني هسه اصور، واليوم من المغرب انقرة بدأ برد قاسي كلش. فهنا دخلنا للسوق فنزعوا قماصلهم، قالوا حارة، قلت لهم تستبردون، قالوا لا، وفعلا رجعوا واستبردوا وتمرضوا اسم الله عليكم. حتى اني اذا تسمعون صوتي شوية بي انفلاونزا، يعني كلنا صايرين انفلاونزا. فالمهم حبايبي لهنا اذا شفتوا الفيديو لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. وهنا دا اشوف لكم مقتطفات صغيرة من البازارات الشعبية. هذه البازارات الشعبية طبعا كلش حلو، بكل منطقة موجودة وكل أسبوع موجود، بس أقرب سوق إلنا إحنا الثلاثاء. فهذه مو السوق القريب، لا هذا نفس اليوم أكو هم سوق ثلاثة واحد، هذه شوية بعيد علينا، يعني المناطق كلش كبيرة، فمو يعني بس الثلاثاء مثلا يخلون بمنطقتي، لا هذه بعد شوية أكبر. فاجينا لهذا البازار لأنه هناك أكو قيصرية وأكو محلات كلش هواية، حتى قلت أشوف الملابس. يعني أني ما جاية للخضروات العفو، ما جاية يعني هنا للخضروات، جاية للملابس. فالخضروات دائما أتسوق من يم بيتنا. وهنا مثل ما تشوفون أنواع الملابس، ويعني كل شيء ما شاء الله موجود هنا، يطلعونه الثلاثاء. هو قيصرية مثل ما تشوفون ورا هذه المحلات، طبعا مثل خان أو مول كبير، فيطلعون القياسات المحيرة هيجي بأسعار مناسبة. أما غير يوم إذا تروحون وتلقونه بالمحلات الضعفين، هنا لا يطلعونه يعني بأسعار مناسبة الحمد لله والشكر. ومثل ما تشوفون هذه السوق، طبعا احنا اجينا تقريبا ورا الغدا هيجي. بهذا الطرف طبعا ماكو كان هالقد ازدحامات، هسه تشوفون. بطرف الخضروات كان كلش ازدحام، لأنه العالم سوق أسبوعي فجاية تتسوق احتياجاتها. وهنا كلش عجبني البنات خواتي، هذه شو اسمه مثل تكرمون أحذية بالبيت. أو جواريب ثخين. وهنا هذه السمك. هنا وصلنا للسوق الخضروات. شوف الازدحامات كانت هنا، حتى ما صورت من الازدحام، قلت لهم خلينا نطلع حتى نشوف الملابس. هنا حبايبي مثل ما تشوفون السوق مزدحم، فالصراحة مثل ما قلت لكم يعني هنا ما لقيت القماصل فنزلنا جوا. هسه هم يعني بهذا الفيديو مثل المولات هناك رحت دورت ولقيت، طبعا كان اكو تخفيض كلش حلو بما كان كلش شمس، فاني اعرف راح يجينا مثل ما قلت لكم البرد القاسي، فقلت لازم من هسه اخذ اثناء البرد. تعرفون بكل مكان يستغلون، فليش يعني انه اروح بدقيقتها اجيب وهاي، لا احب يعني اجيب الشغلة انه اني باذن الله، ويعني اذا من ناحية الملابس، اذا من ناحية الاكل، من ناحية مو الا انه اني بدقيقتها احتاجها واروح اجيبها مضطرة، لا اني اعرف انه قدامي شتا وراح يعني احتاج للقمصلة، فرحت جبته من وقت. هنا حبايبي مثل ما تشوفون هذه السوق كلش حلو، استمتعنا بيه. وهنا هاي انواع البلوزات الجاكيتات، وهنا مثل ما تشوفون هذه انواع القماصل. لهنا أنا حبايبي همنا راح أذكركم لا تنسون اللايك والاشتراك فضلا وليس أمرا. إن شاء الله على الفيديو الجاي راح أنزل لكم مشترياتي، لأن ما قدرت أسوي فيديو كامل يصير طويل. أنا أني وبنتي، بنتي تقول لا لبسي هاي، لا شوفي هاي، مثلا أني من أشوف شغلة تقولي لا أنتي موديلاتك كلها قديم، تلبسين موديلات قديم، فدا نحكي قلت لها لا أني يعني ما أقدر، مثلا هم مراهقات فعادي يلبسون، تقول لا لبسي هيجي مثلنا، قلت لها لا ما يصير، دا نحكي كنا. وهاي لهنا إن شاء الله عجبكم هيجي فيديوهات حلوة دا أنزل لكم. وهنا الأسعار مثل ما تشوفون، وأكو موجود يعني أنواع القماصل، فقلت لكم أني أدور شيء شوية يكون طويل وعنده شفقة. هذه طبعا لبسته، هذا هسه الحليبي أو الكريمي، طبعا باللبس أبدا ما عجبني. وهذه الأسود تقريبا نفسها بس بالسعر تقريبا يختلف يعني هواية، نص السعر. وهنا هذه ابني يقول أخذي هذه، قلت له لا عوفها، يقول شوفي بطولي هاي، أخذي هاي اشتري هاي، قلت له لا، يعني أني ببالي أكو شي وهم ببالهم شي، فهم أعمارهم واحد أني واحد. وهنا بنتي تشوف الحبشكلات. يحبون هيجي السوالف طبعا. وهنا بعد المشتريات اجينا للبارك، قعدتهم شوفوا يلبسون شوية القمصلة ينسعونه، قاموا شوية الجو قام يصير بيه برودة. وهنا همينا دخلنا فد مول بطريقنا شفناه طبعا، هم ما اعرف والله اشترينا. مثل ما قلت لكم راح اسوي فيديو خاص للمشتريات ان شاء الله تشوفون، يعني بالضبط ما اتذكر. اشترينا نواعم شغلات. وهنا هذه مكتوب seviyorum seni. وهنا اكو شغلات حلوة، بس الصراحة هذا المول كان اسعاره كلش غالي، يعني اخذنا من عنده فد كم شغلات، انه هذه مثلا سعر ضعفين، اني شايفة بغير مكان اقل من عنده ونفسه. فاكو محلات غالية واكو رخيصة، يعني لازم انه نروح نشوف. مثل ما قلت لكم انه ما نستعجل بدقيقة، اني محتاجة هذا الشيء لازم اروح اجيبه، فاذا من هذا فهذه الدقيقة اروح واني مستعجلة طبعا راح اخذها حتى لو غالية، لانه اني محتاجة هذا الشيء. فاحب اخذ الشغلة على راحتي. ليش؟ لانه اني طبعا هواي هيجي مواقف صايرة بيا، واعرف انه هذه غلط وما يتكرر. لا تغلطون غلطتي، صح؟ اكو حكي يقولون لا تغلطون غلطتي، فهذه يعني شيء انه اني لانه اعرف وجربته، فمن يومها انه غلطت كم مرة بالحياة، فبعد ما اسوي هذه الغلط انه اجيب شغلتي من قبل واحضرها. بس للأمانة هذا المحل كان شغلاته كلش حلوة ومرتبة، بيها جداري مواعين كلش حلو والنوعيات الأصلية. طبعا هذه المواعين الصغيرة الكاسات هم عجبني يمهم، وهواي شغلات كان اكو. طبعا ما قدرت اشوفكم واحد واحد لانه الفيديو راح يطول، احنا هنا ساعتين يمكن افترينا، بس اكو شغلات هيجي حلوة دا لقطات اشوف لكم اسد الكاميرا هيجي، يعني مو مرة واحدة صورت الصراحة. فلهنا حبايبي اذا عجبكم هذا الفيديو شقوني بلايك واشتراك حتى انزلكم فيديوهات حلوة. مع الف سلامة.